السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اتكلمنا في الوحدة الأولى عن إن الموجات ممكن تتقسم على حسب قدرتها على الانتشار في الفراغ إلى نوعين: موجات ميكانيكية وموجات كهرومغناطيسية. وقلنا إن احنا في الوحدة التانية كأننا بنطبق على الكلام اللي قلناه في الوحدة الأولى، وهناخد مثال على الموجات الميكانيكية وكمان مثال على الموجات الكهرومغناطيسية. شرحنا في الدرس اللي فات خصائص الموجات الصوتية، وكنا بناخد ده كمثال على الموجات الميكانيكية التي ليست لديها القدرة على الانتشار في الفراغ. ان شاء الله في الدرس ده هنشرح مع بعض الطبيعة الموجية للضوء، واحنا كده كأننا برضو بنشرح مثال على الموجات الكهرومغناطيسية اللي هي عندها القدرة على الانتشار في الفراغ. في الدرس ده هنتعرف على الضوء المرئي وكمان سرعة الضوء وايه الالوان اللي بتكون منها الضوء الابيض وايه هما بالترتيب. كمان هنتعرف على حاجات تانية خاصة بالضوء لازم نكون عارفينها. يلا بقى بينا نبدأ بسم الله. بداية الضوء المرئي عبارة عن موجات كهرومغناطيسية مستعرضة، وبالتالي فهو عنده القدرة على الانتشار في الفراغ. وعلشان كده ضوء الشمس بيوصل لينا على الرغم من ان هو بعيد عننا جدا، وكمان في ما بيننا وما بينه فراغ كبير. كمان الضوء هو احد اشكال الطاقة واللي من خلاله بنقدر نشوف الاجسام، لان الضوء بيسقط على الاجسام فينعكس عنها فيسقط على العين، فنقدر بكده نشوف الاجسام واضحة جدا. كمان الضوء هو احد مكونات الطيف الكهرومغناطيسي، وبيتراوح الاطوال الموجية ليه من 380 الى 700 نانو متر. يبقى بكل بساطة الضوء المرئي هو عبارة عن موجات كهرومغناطيسية تتراوح أطوالها الموجية ما بين 380 إلى 700 نانو متر. يبقى موجات كهرومغناطيسية تتراوح أطوالها الموجية بين 380 إلى 700 نانو متر. بعد كده بقى تعالوا نتعرف مع بعض على سرعة الضوء. اتفقنا ان اي سرعة مسافة على زمن، يبقى لو انا جيت اعرف سرعة الضوء هقول بكل بساطة المسافة التي يقطعها الضوء في الثانية الواحدة. يبقى سرعة الضوء المسافة التي يقطعها الضوء في الثانية الواحد. وسرعة الضوء في الفراغ ثابتة وهي بتكون 3 في 10 أس 8 متر لكل ثانية. طيب ايه القانون بقى اللي هنستخدمه في حل المسائل؟ طبعا سرعة بتساوي مسافة على زمن، يبقى سرعة الضوء هتساوي المسافة على الزمن. وطبعا السرعة رمزها عين، والمسافة رمزها فاء، والزمن رمزه زي. تعالوا نطبق على القانون ده ونحل المسائل دي مع بعض. واول سؤال معانا بيقول لي احسب المسافة بين القمر والارض بالكيلو متر اذا علمت ان ضوء الشمس المنعكس على سطح القمر يصل الى الارض بعد 1.3 ثانية. اول حاجة زي ما متفقين دايما هنطلع معطيات المسألة على جنب. عندي دلوقتي يبقى ده اجابة السؤال الاول، المسافة هو عايزها. تاني حاجة بس عايزها بالكيلو متر، خلينا مركزين في النقطة دي. إذا علمت أن ضوء الشمس المنعكس على سطح القمر يصل إلى الأرض بعد 1.3 ثانية، يبقى الزمن 1.3 ثانية. طيب أنا دلوقتي عايزة مسافة وعندي زمن، أحل المسألة إزاي؟ أنا لازم عندي حاجة تالتة علشان أقدر أحل المسألة. طيب ما انا المفروض عندي ان سرعة الضوء في الفراغ ثابتة وهي 3 في 10 أس 8، ودي اللي المفروض اكون حافظاها واستخدمها دايما في المسائل، لان هو قال لي ان ده ضوء شمس، وطبعا سرعته المعروفة اللي هي 3 في 10 أس 8. يبقى السرعة عندنا 3 في 10 أس 8 متر كل ثانية. بعد كده هنكتب القانون. دلوقتي انا عندي سرعة الضوء
بتساوي المسافة على الزمن. يبقى من خلال القانون ده المسافة هتساوي السرعة في الزمن. أو نعمل المثلث. لو أنا دلوقتي عندي المثلث أهو، ادي السرعة وادي المسافة ادي الزمن، هنا على هنا في. لو انا عايزة المسافة هتساوي السرعة في الزمن، وبالتالي فاقدر اكتب القانون على طول اللي هو المسافة بتساوي السرعة في الزمن. يبقى المسافة هتساوي سرعة الضوء في الزمن، وده هيساوي السرعة طبعا 3 في 10 أس 8 في 1.3. طيب هل الوحدات كده مناسبة مع بعضها ولا كنا محتاجين نرجع نحول حاجة؟ تعالوا نشوف. السرعة بالمتر على الثانية والزمن بالثانية كده تمام. يبقى أنا دلوقتي هضرب دول في بعض، 3.9 في 10 أس 8. طيب الكلام ده بقى بالمتر ولا بالكيلو متر؟ تعالوا نشوف. عندي هنا متر على الثانية وثانية، يبقى أكيد المسافة بالمتر، برافو عليكم. لكن هو هنا في المسألة قال لي أنا عايز المسافة بالكيلو متر، يبقى هنا أنا هحول من متر لكيلو متر. تعالوا نشوف كده، هو المتر صغير ولا كبير؟ صغير، يبقى المفروض أعمل إيه؟ هقسم، برافو. طيب هقسم على كام؟ على 1000، برافو عليكم. يبقى يا إما أقسم على 1000 أو أضرب الرقم ده في 10 أس -3، يبقى ده هيساوي 3.9 في 10 أس 8 في 10 أس -3 علشان نحولها لكيلو متر، يعني هتساوي 3.9 في 10 أس 5 كيلو متر. السؤال اللي بعده بيقول لي ما مقدار الزمن الذي يستغرقه الضوء في قطع مسافة قدرها 3 في 10 أس 8 في الفراغ. هنا هنكتب على طول قانون الزمن من خلال المثلث ده. هنا الزمن هيساوي ايه؟ المسافة على السرعة، برافو عليكم. لو خبينا الزمن كده هنلاقي ان هو هيساوي المسافة على السرعة. الأول نطلع المعطيات. عندي الزمن أنا محتاجاه، والمسافة بتساوي 3 في 10 أس 8، وكمان السرعة برضو بتساوي 3 في 10 أس 8. خلاص اتفقنا ان سرعة الضوء في الفراغ ثابتة، يبقى 3 في 10 أس 8. تعالوا بقى نكتب القانون. الزمن هيساوي المسافة على السرعة، وده هيساوي 3 في 10 أس 8 على 3 في 10 أس 8، يعني هيساوي 1 ثانية. تمام، اعتقد ان المسائل مفيش فيها اي مشكلة. كلنا عارفين ان الشمس هي المصدر الرئيسي للطاقة الضوئية على سطح الارض. الضوء المرئي بقى الصادر من الشمس بيتكون من خليط من 7 ألوان. ال7 ألوان دول بيعرفوا بألوان الطيف، وهما بيبقوا ايه بقى؟ الأحمر، ونحفظهم كده بقى بالترتيب: البرتقالي، الأصفر، الأخضر، الأزرق، النيلي، البنفسجي. بقى دلوقتي عندي 7 ألوان: أحمر، برتقالي، أصفر، أخضر، أزرق، نيلي، بنفسجي. طيب هل في طريقة سهلة نقدر بيها نشوف الألوان دي واضحة كده؟ لو احنا جبنا كورس مدمج اللي هو CD أو اللي هو الاسطوانة اللي بتدخل في اللاب، وحطينا الجزء اللامع منها ناحية ضوء الشمس، هنلاقي إن الضوء اتحلل وشفنا الألوان ال7 دول اللي هم الأحمر والبرتقالي والأصفر والأخضر والأزرق والنيلي والبنفسجي. طيب لما يجي يسألني بقى سؤال علل ويقول لي يعتبر ضوء الشمس ضوء مركب، ليه؟ لأنه بيتكون من 7 ألوان، والألوان دي بتسمى بألوان الطيف. من الحاجات اللي بتستخدم في تحليل الضوء الأبيض المنشور الثلاثي الزجاجي، وده بيستخدم في تحليل الضوء الأبيض إلى ألوان الطيف ال7. الألوان ال7 دول بيكونوا متفقين في السرعة لأنهم في الأصل كلهم ضوء، ولكن بيختلفوا في الطول الموجي والتردد وزاوية الانحراف. وبالتالي فاحنا بنبص على المنشور الثلاثي الزجاجي وهو بيحلل الضوء في الشكل اللي معانا ده، لازم نركز على شوية حاجات أساسية، وهي مين فيهم أقرب إلى رأس المنشور، مين فيهم أكبر تردد، مين فيهم أكبر طول موجي، وكل الحاجات دي إن شاء الله هنعرفها مع بعض وهنحفظهم بكل سهولة بإذن الله. يلا بقى بينا. بداية سقط هنا ضوء أبيض،
الضوء ده لما سقط على المنشور الثلاثي الزجاجي اللي قدامنا ده اتحلل الى 7 الوان. ال7 الوان دول اقرب واحد فيهم الى رأس المنشور، وبالتالي فهو اقل انحرافا اللون الاحمر. بعده بيبقى اللون البرتقالي، بعده اللون الاصفر، وبعد الاصفر الاخضر، وبعد كده ازرق نيلي بنفسجي، يبقى ازرق نيلي بنفسجي. وبالتالي فهنلاقي ان اللون الاحمر هو الاقرب الى رأس المنشور. تمام، يبقى هنا الاحمر اقرب الى رأس المنشور، يبقى ده الاقرب الى رأس المنشور. اما اللون البنفسجي فهو الاقرب الى قاعدة المنشور، يبقى الاقرب الى قاعدة المنشور. تمام. طيب تعالوا نحفظ بقى مع بعض مين اقل تردد مين اقل انحرافا وهكذا. بصوا معايا، اولا في حاجه اساسيه ان الطول الموجي عكس التردد، لان هما تناسب ما بينهم عكسي. تمام. طيب يبقى بدايه كده اللون الاحمر هو اقل انحرافا، صح؟ لان هو اقرب واحد الى راس المنشور، فده اقل انحرافا. اربطوا معاها بقى، اقل انحرافا يبقى اقل ترددا، يبقى اقل انحرافا واقل ترددا، يبقى ده اقل ايه؟ ترددا. طيب الاقل في التردد يكون ايه في الطول الموجي؟ برافو، يبقى اكبر طولا موجيا. تمام، برافو، يبقى الاكبر في الطول الموجي. هنعكس كل الكلام ده مع اللون البنفسجي. طبعا اللون البنفسجي هو الاكبر انحراف، اللي هو اكتر واحد انحرف بعيد عن راس المنشور، يبقى الاكبر انحرافا. وقلنا الانحراف مع التردد، يبقى الاكبر ترددا. خلاص، يبقى هو زيه في التردد، يبقى الاكبر ترددا. وقلنا ان التردد عكس الطول الموجي، طالما التردد هو الاكبر يبقى هنا الاصغر في الطول الموجي. طيب يلا بقى بينا نحفظهم مع بعض. بداية الاحمر هو الاقرب الى رأس المنشور، ودي سهلة بان انا اعرف ان اول واحد الاحمر. والبنفسجي هو الاقرب الى قاعدة المنشور، ودي برده سهلة. هفتكرهم بايه؟ طبعا الاحمر هو اقل انحرافا، اربطوا بقى معاه ان الاقل انحرافا ده الاقل ترددا. خلاص، يبقى انا دلوقتي كده عرفت ان الاحمر اقل انحرافا، بناء عليه عرفت ان هو كمان اقل ترددا، وبناء عليه عرفت ان هو كمان اكبر في الطول الموجي. كده خلاص انا خلصت. تمام، شفتوا بكل سهوله اهو. طيب البنفسجي، لا البنفسجي ده اكبر انحرافا، ده اكتر واحد انحرف. طيب بناء عليه هيكون ايه؟ اكبر ترددا. برافو. طيب بناء عليه الطول الموجي هيبقى اكبره ايه؟ هيكون اصغر في الطول الموجي. وبالتالي فانا كل ما بنزل كده بيزيد التردد ويقل ايه؟ الطول الموجي. برافو عليكم. يبقى انا هنا دلوقتي دي اقل انحرافا، دي انحرفت اكتر شويه، هنا ده انحرف اكبر شويه، وهكذا. فانا طول ما انا نازله الانحراف بيزيد، وكمان التردد بيزيد، والطول الموجي بيقل. بعد كده بقى تعالوا نتعرف على طاقه موجه الضوء. العالم الألماني ماكس بلانك في عام 1900 أثبت إن موجة الضوء بتتكون من كمات من الطاقة. الكمات دي تعرف بالفوتونات. والفوتونات دي طبعا بما إن الضوء بيبقى عبارة عن فوتونات، وبالتالي فالفوتونات دي كمات الطاقة اللي بتكون موجة الضوء. تمام؟ طيب قال لي كمان إن طاقة الفوتون بتتناسب طرديا مع تردده. يعني ايه الكلام ده؟ يعني طبعا كل ما ازداد تردد الفوتون ازدادت طاقته. تمام؟ يبقى طاقة الفوتون تتناسب طرديا مع مين؟ مع التردد. يبقى طاقة الفوتون هتساوي مقدار ثابت في تردد الفوتون. المقدار الثابت ده اللي هو بيعرف باسم ثابت بلانك. يبقى العلاقة هنا طردية. لما اجي ارسمها بقى، دي طاقة الفوتون، وهنا تردد الفوتون. العلاقة دي ايه؟ طردية. برافو عليكم. طيب بقى العلاقة بقى ما بين طاقة الفوتون
والطول الموجي؟ طالما هي مع التردد طردية يبقى مع الطول الموجي ايه؟ عكسية. برافو عليكم، لأن التردد والطول الموجي عكس بعض، يبقى بتكون عاملة كده. طيب في هنا سؤال حلو قوي من خلاله هنعرف هو احنا فهمنا فعلا ولا لا. السؤال بيقول لي أيهما أكبر طاقة، فوتون الضوء الأحمر أم فوتون الضوء البرتقالي؟ تعالوا نشوف بقى السؤال ده، لأن هو يعني شامل كل بقى الكلام اللي قلناه عن المنشور والكلام اللي قلناه كمان عن طاقة موجة الضوء. تعالوا نشوفه بقى. دلوقتي هو بيقول لي أنا عايز أكبر طاقة. طيب أنا هعرف أكبر طاقة من خلال إيه؟ من خلال التردد. برافو عليكم. وبالتالي فأنا لما هاجي أبص على اللون الأحمر أو اللون البرتقالي فأنا هدور على التردد. الأكبر تردد هيكون أكبر طاقة، والأقل تردد هيكون أقل طاقة. قلنا إن اللون الأحمر هو أقل انحرافا وبالتالي كان أقل تردد، يبقى البرتقالي أكبر منه تردد، يبقى طاقة اللون البرتقالي أكبر من طاقة اللون الأحمر. بس كده. في بقى عندنا تطبيق وهو الكشافات الضوئية. هنلاقي ان الضوء بيستخدم في كثير من الديكورات المنزلية، زي مثلا الكشافات الضوئية لإبراز اللوحات الفنية، أو مثلا مصابيح الزينة اللي هي بتدخل الحيوية والبهجة على المكان، أو الأباجورات اللي هي بتستخدم علشان تركز الضوء أثناء القراءة. بعد كده تعالوا نتعرف على سلوك الضوء في الأوساط المادية المختلفة. الأوساط المادية تقسم تبعا لمدى نفاذية الضوء خلالها إلى 3 حاجات: وسط شفاف، وشبه شفاف، ووسط معتم. من اسم كل واحد فيهم نقدر نعرف هو الضوء بينفذ خلاله ولا لا. طبعا الوسط الشفاف بيسمح بنفاذ الضوء، وطبعا بنقدر نشوف الاجسام خلفه بوضوح لان الضوء نفذ، فبقدر اشوف الاجسام اللي خلفه واضحه جدا، يبقى ده بيسمح بنفاذ الضوء. ونقدر نشوف الاجسام خلفه بايه؟ بوضوح. ده زي ايه؟ زي الزجاج، كمان زي الهواء، وكمان الماء النقي. اما الوسط الشبه الشفاف فده بيسمح بنفاذ جزء من الضوء وبيمتص الجزء الاخر، وبالتالي فاحنا هنشوف الاجسام خلفه ولكن هتكون غير واضحه، يبقى بيسمح بنفاذ جزء ويمتص الجزء الآخر، زي الزجاج المصفر، وكمان المنديل الورقي. أما بقى الوسط المعتم فده لا يسمح بنفاذ الضوء خلاله، وبالتالي فلا ترى الأجسام الموجودة خلفه أصلا، يبقى لا يسمح بنفاذ الضوء خلاله. ده زي ايه؟ زي ورق الشجر، كمان زي اللبن والجلد. وبالتالي فلو جاب لي بقى اي سؤال علل زي مثلا الاجسام ترى بوضوح في كذا، لو لا ترى بوضوح في كذا، ده بيعتمد على بقى هل الوسط ده شفاف ولا لا. يبقى انا كل اللي هعمله ان انا هقول له لان الوسط ده بيسمح بنفاذ الضوء خلاله لو هو شفاف، او لو هو معتم نقول له لا يسمح بنفاذ الضوء خلاله وبالتالي مش هقدر اشوف الجسم ده، او لو هو شبه شفاف نقول له لان الوسط ده بيسمح بنفاذ جزء من الضوء وبيمتص الجزء الاخر. في جزئية هنا بقى مهمة جدا وهي بالنسبة للوسط الشفاف او شبه الشفاف. الوسطين دول لو انا زودت مثلا عدد الشرائح او زودت السمك بتاعه مش هقدر اشوف الاجسام بوضوح. ليه؟ لان كل ما بيزيد سمك الوسط الشفاف بيقل نفاذ الضوء خلاله، وبالتالي فانا مش هقدر اشوف الاجسام خلفه واضحة زي ما كنت بشوفه. عشان كده ممكن يجي يسألني سؤال علل ويقول لي عدم رؤية الأسماك الموجودة بالقرب من قاع نهر النيل بالرغم من أن الماء وسط شفاف. نقول له لأن هنا السمك كبير قوي،
يقول له لأن كلما ازداد سمك الوسط الشفاف يقل نفاذ الضوء خلاله، وبالتالي فأنا مش هقدر أشوف الأجسام الموجودة تحت لأن السمك كبير جدا. من الحاجات اللي لازم نعرفها عن الضوء وهي إن الضوء بينتقل في خطوط مستقيمة. ومن خلال النشاط ده هنعرف مع بعض ازاي ان الضوء في الاوساط المادية الشفافة بينتقل على هيئة خطوط مستقيمة اقدر اتحكم في سمكها. تعالوا نشوف بقى مع بعض. النشاط اللي معانا بيقول لي هنجيب 4 كروت من الورق المقوي. يبقى انا دلوقتي عندي الادوات 4 كروت من الورق المقوي، وكمان هجيب قطع صلصال، ولوح من الورق الابيض، وقلم ضوئي. كل اللي انا هعمله ان انا هعمل ثقب جانبي في 3 كروت من الكروت اللي هي من الورق المقوي دي، وبعد كده هنثبتهم على اللوح الابيض. يبقى انا دلوقتي عندي ادي اللوح الابيض في الاربع قطع الصلصال اللي عندي، هثبت على كل قطعة منهم كارت من الكروت دي. هعمل في 3 منهم ثقب جانبي الا الاخير ده. يبقى انا دلوقتي عندي الاخير ده مش هعمل له ثقب ولا حاجه، انا هعمل في ال3 كروت الاولانيين دول. تمام. وبعد كده الثقب ده لازم يكون على نفس المكان، يعني في نفس الجانب، في الحته دي مثلا وهنا في الحته دي. يبقى انا دلوقتي هعمل ثقب هنا واعمل ثقب هنا واعمل ثقب هنا. بعد كده هوجه القلم الضوئي اللي عندي ناحيه الثقب بتاع الكارت الاول، فهلاحظ ان ظهرت هنا بقعه مضيئه. يا ترى ظهرت ليه؟ ببساطة لأن الضوء بيسير في خطوط مستقيمة. هو هنا عدى من الفتحة دي، وبعدين عدى من الفتحة دي، وعدى من الفتحة دي، ووصل لهنا، فعمل لي هنا بقعة مضيئة، وده معناه إن الضوء بينتقل فعلا في خطوط مستقيمة. طيب احنا قلنا برضو ان احنا التجربة دي من خلالها هنعرف ان الضوء بينتقل في خطوط مستقيمة، وكمان يمكن التحكم في سمكها. ازاي بنقدر نتحكم في السمك؟ لو احنا زودنا مساحة الثقب ده، يعني لو احنا كبرناها شوية هنلاقي ان البقعة المضيئة كبرت، لو احنا صغرناها شوية هنلاقي ان البقعة المضيئة صغرت، وبالتالي فانا فعلا اقدر اتحكم في السمك. لو انا حركت بقى الكارت ده شويه، يعني خليت الثقب ده مش ناحيه الثقب ده، مش في نفس الاتجاه بالنسبه له كده، حركته شويه وبقت الحته دي مظلمه كده، ايه اللي هيحصل؟ اللي هيحصل ان الكارت ده مش هتظهر عليه اي بقعه مضيئه، لان دلوقتي كده الضوء مش قادر ان هو يوصل لها، لان الكارت ده حجب الضوء عنه. مفيش اللي هو الثقب المفتوح علشان الضوء يقدر يمر خلاله. وبالتالي فمن خلال التجربة دي نقدر نقول ان الضوء بينتقل على هيئة خطوط مستقيمة يمكن التحكم في سمكها. اخر حاجة هنتكلم عليها شدة الاستضاءة، ودي هنفهمها من خلال نشاط سهل جدا تقدروا كلكم تعملوه في البيت بسهولة، وهي ان انتوا هتجيبوا كشاف وتدخلوا كده في أوضة ضلمة وتوجهوا الكشاف ده ناحية الحائط، وبعدين هنقف على بعد 1 متر ونشوف الإضاءة هتبقى عاملة ازاي، وبعد كده هنبعد شوية، كل مرة هنبعد 1 متر زيادة. يعني دلوقتي كنت واقفة على بعد 1 متر ووجهت الكشاف ده ناحية الحائط، هبعد كمان متر يبقى 2 متر، بعد كده هبعد 3 متر 4 متر وهكذا، وهشوف ايه اللي هيحصل في شدة الإضاءة. اللي هلاحظه ان انا كل ما بعدت قلت شدة الإضاءة اللي كانت موجودة على الحيطة. ايه ده؟ طب ما هو نفس الكشاف، انا ما غيرتش حاجة. هو نفس الكشاف وكل حاجة، ولكن المسافة زادت، انا بعدت عن الحائط، وبالتالي فكل ما زودت المسافة كلما قلت شدة الاستضاءة. يبقى ده معناه ان العلاقة طردية ولا عكسية؟ عكسية، برافو عليكم. وده معناه ان شدة الاستضاءة تتناسب عكسي مع المسافة تبعا لقانون التربيع العكسي في الضوء. تعالوا بقى نتعرف مع بعض على شدة الاستضاءة وكمان قانون التربيع العكسي في الضوء. شدة الاستضاءة هي كمية الضوء الساقطة عموديا على وحدة المساحات من السطح في الثانية الواحدة. يبقى دلوقتي شدة الاستضاءة تعريفها ايه؟ كمية الضوء الساقطة عموديا على وحدة المساحات من السطح في الثانية الواحدة.
يبقى شدة الاستضاءة لو انا مثلا عندي دي وحدة المساحات، المساحة دي 1 متر مربع، كمية الضوء اللي هتسقط هنا في ثانية واحدة دي شدة الاستضاءة. طيب ايه هو قانون التربيع العكسي في الضوء؟ فاكرين قانون التربيع العكسي في الصوت؟ هو نفس التعريف بالظبط، كل الحكايه ان احنا هنخليه خاص بقى بالضوء، يعني هنكتب الكلمات الخاصه بالضوء، لكن هو نفس العلاقه، وان شده الاستضاءه تناسب عكسي مع مربع المسافه برضه. يبقى دلوقتي قانون التربيع العكسي في الضوء هو تتناسب شدة استضاءة سطح ما تناسبا عكسيا مع مربع المسافة بين السطح ومصدر الضوء. تمام، يبقى دلوقتي شدة الاستضاءة بتتناسب عكسي مع مربع المسافة، يبقى بتتناسب مع 1 على المسافة تربيع. زي برضو ما شدة الصوت كانت بتتناسب عكسي مع المسافة تربيع. مهم برضو نكون عارفين ان شدة الاستضاءة بتعتمد على حاجتين: قوة اضاءة المصدر الضوئي، ودي العلاقة بتكون طردية، يعني انا كل ما زودت اضاءة المصباح اللي معايا كل ما هتزيد شدة الاستضاءة، يبقى العلاقة هنا طردية. والحاجة التانية بقى اللي هي المسافة، ان كده شدة الاستضاءة بتتناسب عكسي مع مربع المسافة، يعني انا كل ما ازود المسافة كل ما شدة الاستضاءة بتقل. بتيجي برضو هنا اسئله على العلاقه ما بين شده الاستضاءه والمسافه، ان هو مثلا يجي يقول لي ماذا يحدث عند زياده المسافه الى الضعف او الى 3 امثال، او ان انا اقلل المسافه الى النصف وهكذا. واحنا طبعا شرحنا الكلام ده كويس جدا لما اتكلمنا عن شده الصوت والعلاقه ما بينها وما بين المسافه، واتكلمنا فيها برضو عن قانون التربيع العكسي. ده كان الدرس بتاعنا، اتمنى يكون بقى سهل وواضح بالنسبه لكم. كنت معاكم ساره رزين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.